هنا السحلب هو هيك. انا ما خص. انا للصراحه شيف بدي اعترف بشيء. نعم. انه انا ما بشتغل شغله بالبيت ولا ابدا. امي وبيي بيي كثير نفسه طيب على الاكل وشاطر كثير. هلا بيك عم يساعد امك على طول يعني؟ لا ما بيساعدها يا ريت، بس انه بس بده يتفنن باكله بيتفنن، وكل شيء بحط فيه افوكا، بحب الافوكا كثير. مشان هيك ذكي كثير انت، طالعه انت كثير ذكية. لانه الافوكا بزكي. هلا انت اكثر شيء صحبه اكثر مع بيك او امك؟ اثنين سوا. مع الاثنين، بس دائما البي بغنج البنت اكثر، وهي بتحب الغنج. هاي اللحمة هلا لارا صغيرة، انت اكثر اكله شو كنت تحبيها انت وصغيرة؟ انا وصغيرة هلا عرفنا يعني، بس على الكبير همبرجر وسحلب. ايه على فكرة بتعرف يا شيف انا بحب البايلا كثير. خلص لعيونك اطيب بايلا بدي اعمل لك اياها مرتي الجاي بايلا. ايه طيبة كلها seafood، وعن جد طيبة برمضان. ايه طيب مغذي كمان. اللحمة جاهزة بعد ما غليت. معقولة؟ ما بعرف يا شيف يغلوا. يلا خدي اتصال انت. يلا الو bonjour. Bonjour، مين معنا؟ الو الو bonjour. Bonjour، مين معي؟ كمال. كمال؟ ايه ابوك. بي شيف انطوان، هيدا البابا. هي تحياتنا، كيفك؟ كيفك ابو لارا؟ كيفك؟ ابو امير. ابو امير؟ ابو امير، انا ما بعرف امير، مشان هيك قلت لارا. بعرف لارا. اول ابو امير ولارا، كيف رضاك عليا؟ رضا الله، وبدي هني الجديد بوجودك وبحضورك. تسلم، كلك ذوق. نشكر رب. يعني انت متابعك على تلفزيون لبنان، وهلا صرنا نتابعك اكثر كمان بالجديد. على الجديد، هذا بيت جديد. نعم الله يخليك. بس بدي اطلب منك شغله، اول شيء بدي هني الجديد على وجودك، وشغله ثانية بدي اتعلمك كيف تقلي بيضة بس. ها عم علمها السحلب هلا، بس اعمل لك اطيب سحلب. مش شايف كيف حاططها على السحلب؟ بابا بعدني عم بحكي عنك، بعدني عم بحكي عنك بالمنيح. هالقد ما خصها. ليك ليك شو هالسحلب، بلشوا. ليك شوف، ليك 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 ست بيت، ليك شوف السحلب. يلا كملي لي هون شوي بعد. انا بحط شوية مي. لا فاجأني. هي وصغيرة شو كانت تحب لارا؟ بعده معنا؟ يا ابو امير. بابا معنا. ايه حبيبتي. شو كانت تحب إيه لارا هي وصغيرة؟ ايه بابا حبيبتي. عم يسألك شو كنت تحب انا وصغيرة؟ ايه اكل. اكل موضوع ثاني، بس كانت تحبني لإلي اكثر شيء. المهم هذا هي وصغيرة وهي كبيرة بعدها هي ذاتها. برافو. ميرسي بابا. برافو. Thank you على التليفون. هذا شيء اهم شيء. شيف انطوان هول رح يفوروا. شو شوف انت، شوف فرجيني فرجيني. هي شو؟ زمطنا زمطنا زمط زمط. ايه هو ايه هو منيح تلفن بيك لغير السحلب، منيح تلفن بيك لغير السحلب. يا الله شو هالسحلب، شوفوا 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 شوفوا.